صباح الخير، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وانتوا بتتفرجوا على الفيديو بتاعي النهارده. في فيديو النهارده هشارك معاكم روتيني كطالبة في تالتة اعدادي في ايام الامتحانات وزنقة الكلاب والدوشة الكتيرة اللي بتحصل في ايام الامتحانات دي. ان شاء الله هقول لكم ازاي بقدر انظم وقتي في الشهر اللي فاضل ده، وكمان هقول لكم على بعض النصايح المهمة والتريكات اللي هتخليكم باذن الله تجيبوا الدرجات النهائية في كل المواد. ومش بس كده، انا كمان هقول لكم على اسرار الاوائل لفترة المراجعة النهائية. يعني الفيديو بتاعي النهاردة مليان كل الحاجات اللي انتوا بتحبوها، مذاكرة ومليان نصايح للمذاكرة وفي تفاصيل كتيرة قوي حلوة. فيلا نبدأ. اول حاجه بدات اذاكرها هي العربي. كان هنا يعتبر ده اخر درس يعني في المنهج بتاع القراءه اللي هو المشروعات الصغيره. بدات كده اقراه. انا ما قلتلكمش ازاي بذاكر اللي هي القراءه، دروس القراءه. انا قلتلكم في الفيديو اللي فات ازاي بذاكر النصوص وازاي بذاكر النحو، وقلت لكم في فيديو قبل كده ازاي بذاكر القصه. فهقول لكم دلوقتي ازاي بذاكر دروس القراءه. عامه هي اسهل حاجه يعني فيهم، وكده كده ده سؤال مضمون في الامتحان، وبتبقوا داخلين يعني كده كده عارفين ان حاجه من الثلاث دروس اللي عليكم دول كده كده جايه، فبتبقوا ضامنين درجاته، فعشان كده ما ينفعش تغلطوا فيه. اول حاجه لازم تعملوها هي انكم تقراوا الدرس كله كده. قراءه مبدئيه، دي اول مره تعرفوا الدرس بيتكلم عن ايه، تعرفوا الفكره العامه بتاعه الدرس. بعد كده هنبتدي نقراه للمره التانية، ودي بنكون مركزين فيها اكتر بقى، وبنركز يعني في التفاصيل بتاعه الدرس. بنبتدي يعني ايه نقراه جزء جزء، يعني ما بنقراوش حته حته. احنا قراناه مره الاولانيه قراءه مبدئيه نعرف الدرس بيتكلم عن ايه، وبعد كده بنبتدي نقسمه لفقرات، او اوريدي بيبقى الكتاب الخارجي مقسمه لنا فقرات. بنبتدي ناخد كل فقرة نقرأها كويس ونحلل الكلام اللي فيها، وزي ما قلت لكم نقرأ المعاني بتاعتها، بيكون موجود اهو في المربع اللي تحت ده مربع المعاني. نبتدي نقرأه، وهو هتلاقوا اصلا ان اغلب المعاني متكررة وانتوا عارفينها، في معاني انتوا ما بتبقوش عارفينها ودي بس اللي هتركزوا عليها شوية وخلاص. وتبتدوا بقى تعملوا كده في بقية الدرس، تقرأوا الفقرة اللي بعديها وتقرأوا المعاني اللي هي بتكون موجودة تحت دي بعد كل فقرة. تقرأوهم هتلاقوا زي ما قلت لكم معاني عارفينها دي خلاص مش لازم تعيدوا فيها كتير، والمعاني اللي مش عارفينها تركزوا عليها. وبعد كل فقرة بيبقى كده في سؤالين على الفقرة دي، حلوهم، دول مهمين جدا، هيثبتوا معاكم الفهم بتاع الفقرة اللي انتوا ذاكرتوها، وهيسهل عليكم بقى في آخر الدرس خالص. وخصوصا لو الدرس طويل ما تحسوش ان انتوا ايه نسيتوا معلومات في الدرس او حاجه، لانكم اوريدي بعد كل فقره حليتوا سؤالين عليها او 3 اسئله، ودي بتبقى حاجه حلوه جدا. زي ما انتوا شايفين هنا الاسئله اللي هي باللون الاحمر دي انتوا حلوها. ممكن يعني مش لازم تحلوها في الكتاب، يعني لو مفيش مساحه تكتبوا حلوها في ورقه خارجيه، او حتى حطوا سهم او حددوا كده مثلا على الاجابه بتاعتها من الفقره. المهم انكم ايه تحلوا الاسئله دي. هي دي الطريقه بتاعت مذاكره الدروس بتاعت العربي، دي اسهل طريقه واحسن طريقه، وصدقوني مش هتغلطوا بعد كده في الدروس بتاعت العربي. وبعد ما بخلص الدرس كله خالص، يعني بعد ما بخلص بقى اقرا كل فقره لوحدها واعرف المعاني بتاعت كل فقره واحل السؤالين اللي موجودين على الفقره دي، بقرا الاسئله اللي هي بتكون موجوده في اخر اللي هي بعد الدرس خالص بتقراوها، وتبتدوا تحلوا التدريبات. بعد كده كان عندي هنا ده نص حب الوطن. ما كنتش حليت التدريبات بتاعته، فقعدت بقى احلها، كنت ذاكرته يعني قبليها بيوم وما كنتش حليت التدريبات، فقعدت بقى احلها. انا قلت لكم في الفيديو اللي قبل ده ازاي بذاكر النصوص. لو عايزين تعرفوا ازاي براجع او بذاكر النصوص، شوفوا الفيديو اللي هو قبل ده، اللي هو تقريبا يوم مليء بالانجاز والطاقه في حياه طالبه تالتة اعدادي، او مش عارفه الفيديو اللي بعده. هم اخر فيديوهين كنت بتكلم فيهم على العربي، كنت في فيديو بتكلم ازاي بذاكر نحو، وفي فيديو تاني كنت بتكلم ازاي بذاكر نصوص. فانتوا شوفوا الفيديوهين لو عندكم مشكله في النحو او في النصوص، وان شاء الله النصايح اللي قلتها لكم في الفيديوهات اللي فاتت هتساعدكم جدا جدا في انكم تظبطوا النصوص. اهم نصيحة قلتها لكم هي انكم تركزوا على الدروس اللي هي بتكون او النصوص اللي هي بتكون حفظ اكتر من اللي هي قراءة، لان هي كده كده لازم واحدة بتيجي، لازم نص بيجي قراءة من قصدي من الدروس الحفظ، لازم من النصوص الحفظ لازم يجي نص منهم، وممكن يجيب لك واحد تاني قراءة او واحد حفظ، فكده كده تبقى انت ضامن ان واحد من الحفظ دول جايين تركز عليهم كويس جدا.
وطبعا انا قلت لكم ما تحفظوش الشرح بتاع النصوص عبروا عنها بطريقتكم، يعني عبروا عن اللي انتوا فاهمينه بطريقتكم. ما تحفظوش الكلام اللي بيكون موجود في الكتاب، ده بيبقى احسن بكتير جدا. يعني الشرح بتاع النص انتوا اكتبوه بايدكم، انتوا عارفين المعاني بتاع الكلام ده وفاهمين النص بيتكلم عن ايه، خلاص عبروا بايدكم. مش لازم بقى ايه تحفظوا نفس الكلام اللي موجود في الكتاب، لان انتوا كده بتتعبوا مخكم وبتحملوا نفسكم حمل زياده قوي يعني. وكده كده بالعكس، اللي بيكتب من مخه بيكتب بايده، يعني بيكتب في الشرح في الامتحان الشرح بنفسه باسلوبه هو، ممكن ياخد درجة اعلى من اللي هو كاتبه في الكتاب. او هما كده كده في الاتنين بياخدوا نفس الدرجة، فاهميني؟ بس ده بيكون اجابته اقوى لان هو كاتبها باسلوبه هو وباللي هو فاهمه. انما اللي بينقل من الكتاب ده هو حفيظ وخلاص، هو عايز حاجة يقعد يحفظها وينقلها، ولو نسى كلمة هيتوتر في الامتحان ومش هيعرف يكتب ايه. وطبعا انتوا هتقدروا انكم تشرحوا النص بطريقتكم وباسلوبكم انتوا لما تكونوا انتوا عارفين معاني الكلمات اللي انتوا مش فاهمينها في النص، وعارفين الفكرة العامة يعني للنص بيتكلم عن ايه. بالطريقة دي انتوا هتعرفوا تشرحوا الابيات باسلوبكم انتوا احسن بكتير جدا من انكم تقعدوا تحفظوا الشرح بتاع كل بيت لوحده، ده بياخد منكم وقت ومجهود كبير جدا جدا. بعد كده هنا كان عندي اللي هو التقييمات الاسبوعية. والله ما عارفه التقييمات الاسبوعيه ولا الشهريه، بس المهم ان هي التقييمات بتاعه الانجليزي بتاعه تالتة اعدادي. عامة انا قلت لكم قبل كده في فيديوهات كتيرة جدا، حلو التقييمات دي مهمة جدا جدا لان هي بتيجي منها اسئلة في الامتحانات. وفي محافظات كتيرة جدا جت اسئلة من التقييمات اللي هي الشهرية والاسبوعية اللي بتنزلها الوزارة، فعشان كده حلوا التقييمات دي لان الموجهين بياخدوا اسئلة منها ويحطوها في الامتحانات. فيعني انتوا كده هتبقوا متدربين على شكل اسئلة الامتحان، وبيبقى فيها على فكرة بيبقى فيها اسئلة فيها تكات وفيها افكار حلوة، فحلوها بتبقى جميلة جدا. ولو مش عارفين هتجيبوا التقييمات دي ازاي، يبقى انتوا تكتبوا على جوجل التقييمات الأسبوعية أو الشهرية بتاعة تالتة إعدادي في اللغة، مثلا في مادة اللغة الإنجليزية هتطلع لكم التقييمات دي. حملوهم، ممكن تحلوهم من الموبايل عادي، يعني تبصوا عليهم وتحلوهم في ورقة خارجية أو تطبعوهم. بيبقوا PDF، يعني بيبقوا محل بيبقوا ملف PDF، وتطبعوهم وتحلوهم زي ما أنا طبعتهم وحلتهم، مفيدين جدا. وانا قلت لكم من زمان قوي حلوا التقييمات الاسبوعيه والشهريه، هتفيدكم جدا جدا جدا. فيها افكار حلوه، وكمان في موجهين بياخدوا اسئله من التقييمات دي ويحطوها في الامتحان. ويا جماعة لو عندكم اي مشاكل في الانجليش، انا كنت عامله لكم قبل كده كذا فيديو شورت كده هتلاقوها على القناة. يعني ازاي تذاكروا الانجليزي، ازاي تذاكروا الجرامر، كنت عامله لكم فيديو للجرامر لوحده، وازاي تحفظوا الفوكابس لوحدها. كل حاجة في الانجليش كنت، يعني كل برانش فيه كنت عامله لكم ليه فيديو كده شورت صغير في القناة، دوروا عليهم هتلاقوهم يعني. لو انتوا عندكم مشاكل في الانجليزي، وعامة الانجليزي سهل جدا، بس في ناس بتخاف منه مش عارفة ليه، مع انه والله من اسهل المواد اللي ممكن تذاكروها. بعد كده اخدت ريست بقى من المذاكرة شوية، وطلعت البلكونة وعملت كوباية شاي واشربها. انا بحب اشرب شاي يا جماعة يعني. وفي البلكونة كده في الهواء، والجو اليوم ده كان غريب جدا، يعني الجو كان غريب. يعني الجو يعني امبارح كان شمس وحر، وتاني يوم قلب مطر والدنيا مطرت في اليوم ده. فانا يعني انا صورت لكم الفيديو في يوم وبسجل لكم في يوم تاني، انتوا فاهمين؟ فاليوم ده الدنيا مطرت، انا مش عارفه اتصدمت يعني الجو ليه بيتغير. بس هو عامه الربيع كده الجو فيه كل يوم مختلف، الربيع والخريف بيبقى كل يوم يعني جو جديد مختلف عن اليوم اللي قبله. بس صراحه الجو كان تحفه جدا، ورجعنا للاجواء اللي هي الشتويه تاني. خلصنا بقى، خدنا بريك وشربنا شاي، دلوقتي ما نرجع للمذاكرة تاني. فهنا كنت براجع الساينس. انا كنت في الفيديوهات اللي فاتت برضو مش فاكرة صراحة في انهي فيديو كنت بدأت اراجع معاكم ساينس، وقلت لكم برضو على نصايح مهمة لمراجعة الساينس. هكمل معاكم بقية النصايح دلوقتي. النصايح المهمة اللي هتفيدكم جدا في مراجعة الساينس هي زي ما انا قلت لكم انكم ما تراجعوش الساينس مرة واحدة، لازم تراجعوا كل وحدة لوحدها. وكمان ممكن كل وحدة تقسموها طبعا على كذا يوم، ما ينفعش تاخدوا الوحدة كلها في يوم واحد لان الساينس تقيل جدا. ويعني صراحة ان انتوا تراجعوا وحدة كلها 3 دروس تقال بكل الحاجات اللي فيهم، وعندنا مسائل وعندنا definitions وعندنا حاجات كتيرة كده، ما ينفعش تراجعوهم في يوم واحد. احنا اللي بدأت هنا طبعا في الوحدة التانية، انا كنت راجعت معاكم الوحدة الاولى في فيديوهات فاتت، فبدأت اراجع بقى في الوحدة التانية. انا قلت لكم اول حاجة ببدأ بيها هي الديفينيشنز، او اللي هي التعريفات او المصطلحات العلمية، واقول لكم على حاجة ما تركزوش عليها قوي.
لان دلوقتي هتلاقوا اغلب الموجهين، او لو بصيتوا على اغلب امتحانات المحافظات هتلاقي مفيش في الامتحان غير definition واحد مثلا، فاهميني؟ وهو بيبقى عندك قد كده definitions وهو يجيب لك واحد بس. هو الامتحانات بيبقى فيها مركزين، او بيبقى الموجهين مركزين قوي ان هم يحطوا في الامتحان مسائل كتيرة جدا بتكات كتير، ويحطوا equations. دي اكتر حاجتين هتلاقوهم منتشرين في الامتحانات. انما definitions كده تيجي، هما مش الموجهين مش عايزين الناس تحفظ، عايزين حاجات فيها فهم. فالفهم بيبقى موجود فين؟ في المسائل وفي الايكويشنز او اللي هي المعادلات الكيميائيه، فدول تركزوا عليهم كويس جدا. وطبعا الترم ده فيه chemical equations كتير جدا، يعني الوحدة الأولانية فيها كذا chemical equation، عندنا الوحدة التانية كلها مسائل، مسائل برضو كويسة وفي أفكار كتير، فطبعا لازم تتدربوا على المواضيع ده. عندنا كمان الوحدة التالتة اللي هي بتاعة الجيناتيك، دي كمان فيها اللي هي مسألة اللي هي تقريبا بتاعة الفاصوليا دي، ولا معرفة بتاعة ايه. هو أنا لسه يعني بذاكر في الوحدة اللي هي التالتة دي، ما خلصتهاش قوي، هي وحدة غريبة كده الصراحة، بس يعني ايه إن شاء الله خير ونلحق نذاكرها. المهم انا قعدت هنا بقى ايه، اخطط على الكلمات المهمه اللي في كل definition. لو الديفينيشنز شبه بعض او المصطلحات العلميه شبه بعض، هتلاقوا ان في كل، يعني هتلاقوا في كذا، حددوا على كلمات معينه، اول ما تشوفوهم تعرفوا ان المقصود هو الحاجه دي، فاهميني؟ انا هنا بحدد على الكلمات المعينه اللي اول ما اشوفها في الجمله اعرف ان هو يقصد مثلا مثلا الفولت، الاوم، يقصد مثلا الامبير كده، فاهميني؟ لو بتتلخبطوا في الحاجات دي اللي هي وحدات القياس، يبقى انتوا عرفوا حددوا كلمات معينة في الجملة اول ما تشوفوهم تعرفوا ان هو بيتكلم على وحدة القياس دي. وزي ما قلت لكم ركزوا اكتر حاجة على الكيميكال ايكويشنز وعلى المسائل، وحلوا كتير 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 جدا، ما عادش فاضل يا جماعة غير شهر، اصلا الجداول نزلت. فانتوا ادوا اهتمام اكتر في الفترة دي انكم لو ما خلصتوش المناهج تخلصوا، تلحقوا تخلصوها. ولو خلصتوا المناهج راجعوا مرة واحدة بس، راجعوا كده عشان تفتكروا، وبعد كده اقعدوا حلوا تدريبات لحد اخر، يعني لحد ما تيجي الامتحانات. بس كده هو ده المطلوب منكم. ولو ما خلصتوش حاولوا تنجزوا في اول 10 ايام من شهر 5، لانكم لو اتأخرتوا اكتر من كده يبقى انتوا مش هتلحقوا تراجعوا ومش هتلحقوا تحلوا تدريبات كويس، واكيد هتجيبوا درجات مش قد كده. فانجزوا نفسكم في ال10 ايام الفاضلين دول عشان تلحقوا تراجعوا كويس. بعد كده قعدت بقى هنا ايه اراجع دراسات. انا الحمد لله خلصت الدراسات وبدات اراجعها. مفكره الامتحان دي حلوه جدا للمراجعه يا جماعه، ملخصه الدرس كويس جدا. يعني الناس اللي هي مثلا بتحب تلخص، بس يعني بتحب الملخصات بس هي ما بتحبش تلخص بايدها، اللي هي المفكره بتاعت الامتحان دي اللي بتكون موجوده في العربي وموجوده في الدراسات تحفه جدا، بتلخص الدرس بطريقه جميله خالص، مش بتبقى سايبه معلومات مهمه، بتبقى حاطه كل المعلومات بس ايه مرتباهم كده بتسلسل جميل وشكل جميل. فاقرأوهم منها، بلاش بقى تقعدوا تقرأوا تاني من كتاب اللي هو الكبير ده، سيبوه خالص دلوقتي وركزوا مراجعتكم على مفكرة الامتحان، وتحلوا الأسئلة بقى بعد ما تراجعوا. مثلا هنراجع الجغرافيا وحدتين، انا على فكرة كنت عملت لكم ملخصات للجغرافيا للوحدة الأولى. في الجغرافيا هتلاقوهم في الفيديو اللي قبل ده على طول، وهنزله لكم على المنتدى. انا نسيت والله انزله لكم على المنتدى، بس ان شاء الله هنزله لكم على المنتدى عشان تشوفوهم من هناك. المهم انتوا بقى تراجعوا كل وحدة لوحدها، وبعد ما تخلصوا كل وحدة تروحوا بقى ايه حالين عليها كل التدريبات بتاعتها في كتاب التدريبات. وما تراجعوش جغرافيا وتاريخ في نفس الوقت، يعني خلوا يوم هتراجعوا النهارده الوحدة الأولى جغرافيا، بكرة هتراجعوا الوحدة التانية من الجغرافيا، وبعد كده تحلوا امتحانات على الجغرافيا، وبعد كده تراجعوا التاريخ، وهكذا. بعد كده انا هنا بقى ايه قعدت احل كده شوية أسئلة على الجغرافيا بعد ما رجعت، لان انا رجعت كده الوحدتين بتوع الجغرافيا، فقعدت احل عليهم شويه تدريبات. زي ما قلت لكم ما ينفعش مذاكره من غير حل تدريبات، اللي اهم من المذاكره حل التدريبات. وعايزاكم تركزوا في مذاكره الدراسات على الأسئلة المقالية أكتر من الأسئلة اللي هي الاختياري والصح والغلط. الأسئلة المقالية تركزوا على دلل بما تفسر وما النتائج المترتبة، وطبعا أهم حاجة خالص ما العلاقة بين، لأن ممكن يجيب لكم حاجتين يربط ما بين حاجتين انتوا ما يعني ما بتبقوش مركزين في النقطة دي. يعني مثلا في الجغرافيا يقول لك ما العلاقة بين الزراعة والصناعة، هيقولك مثلا يقولك ان في بعض اللي هي اللي هي النباتات اللي بتتزرع ذات الطبيعة الخاصة، مثلا زي المطاط الطبيعي بايه بتستخدم في صناعة اطارات السيارات مثلا. في ناس ممكن ما تبقاش واخدة بالها من النقطة دي. مثلا في الجغرافيا هيجي يقولك ان ثورة 23 يوليو كانت مهتمة بالزراعة.
طب ازاي اهتمت؟ لا قصدي ان هي كانت عملت مصانع بتخدم الزراعة، زي مثلا ايه، ان هي عملت مصانع للأسمدة، وده طبعا بيخدم المجال الزراعي. انتوا فاهمين؟ بيربط لكم ما بين حاجات انتوا ما بتبقوش واخدين بالكم منها، او ان في روابط ما بينها. اول ما بتيجوا تحلوا الأسئلة بيتضح ده من خلال حل الأسئلة كتير، هتلاقوا أسئلة في النوعية دي فتكونوا متدربين عليها. فعشان كده حل الأسئلة بيوضح لكم حاجات انتوا ما بتبقوش واخدين بالكم منها وانتوا بتراجعوا من الكتاب. فعشان كده أرجوكم ركزوا قوي قوي على حل التدريبات، وخصوصا في المواد اللي هي مثلا زي الدراسات اللي هو بيتفزلكوا كده فيها في الأسئلة، فركزوا فيها. وزي ما قلت لكم ركزوا على الأسئلة المقالية أكتر من الأسئلة اللي هي الاختياري والصح والغلط والحاجات دي. وفي الخريطة ركزوا على أماكن كل حاجة، ما تستهونوش بحاجة. يعني احنا جالنا في الترم الأولاني خريطة خبيثة جدا وفي ناس كتيرة غلطت فيها، فركزوا. قبل ما انام بقى لازم اعمل كده سكين كير واروق على نفسي، لان انا حاسه ان انا الفتره اللي فاتت دي اهملت بشرتي شويه، فبدات كده ارجع اهتم بنفسي تاني. عملت التونر ده بتاع ميه الرز. انا كنت بعمله قبل كده، يعني انا اول مره عملته خالص كان الصيف اللي فات، وحلو جدا بجد، تحفه للبشره، بيخلي بشرتكم جلوي قوي. دي علبه السيرم القديمه، انا غسلتها كده بميه وحطيت فيها ميه الرز. ميه الرز بتجيبوا شويه رز صغيرين وتحطوهم في ميه ليلة كاملة، وبعد كده تحطوهم في اي بخاخ عندكم او ازازة سيرم فاضية وتحطوها على بشرتكم. وبعد كده تحطوا عليها الموسترايزر. انا بستخدم اللي هو ده، اللي هو ميلانسينول جل، هو لسه يا جماعة قيد التجربة. هقول لكم بقى ايه عنه بعد ما ايه بقالي فترة بجربه، بس مش بقالي كتير يعني، فاهمين؟ بقالي يومين 3 ايام. مبدئيا حاسه ان هو كويس، بس يعني ايه اما اخلصه خالص هقول لكم عجبني ولا ما عجبنيش. طبعا اول حاجه لازم تغسلوا بشرتكم بغسول مناسب لنوع بشرتكم، وبعد كده تستخدموا التونر، وبعد كده تحطوا الموسترايزر، وبعد كده لو بتحطوا سيرم. هو ده النايت سكين كير روتين بتاعي. وبس كده، ده كان روتيني المليء بالمذاكرة. يعني احنا النهاردة ما عملناش حاجة اكتر من اللي احنا ذاكرنا بس. طبعا ايام الامتحانات معروفة بزنقة الكلاب، والناس كلها بتبقى مضغوطة وبتذاكر اكتر حاجة، بس مش مشكلة. المهم ان احنا نبقى في الاخر مبسوطين بنتيجتنا الحلوة اللي احنا نجيبها، اللي هو انبساطنا، واللي احنا نكون فخورين بنتيجتنا هينسينا اي تعب احنا مرينا بيه واي مجهود احنا بذلناه. اول ما نبقى جايبين درجات عالية واهلنا يبقوا فخورين بينا، صدقوني هتنسوا كل التعب اللي انتوا بذلتوه خلال السنة، او هتحسوا ان انتوا كده فخورين بنفسكم اللي احنا قدرنا نعملها، واللي احنا قدرنا نجيب الدرجة اللي احنا كنا عايزينها. فعشان كده ذاكروا الشهر اللي فاضل ده كويس جدا، وراجعوا وطبقوا النصايح اللي قلتلكم عليها في الفيديو بتاع النهارده. وطبعا لو عجبكم الفيديو ياريت تعملوا له لايك، ولو دي اول مره تشوفوني ياريت تعملوا سبسكرايب للقناه وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل فيديو بنزله. احنا خلاص يا جماعه فاضل لنا حاجه بسيطه جدا على 2000 مشترك، عايزين نكملهم قبل العيد الكبير، وده طبعا مش هيتحقق غير بدعمكم. فاعملوا سبسكرايب للقناه واستنوني في فيديو جديد. باي.